احنا رايحين عند بابا نزوره بالمستشفى، وقبل من هيك اليوم عيد ميلاده، رح نجيب له بوكيه ورد، رح نجيب له علبة شوكولا. سوسو اليوم شو ناوية تجيبي؟ 2024. اليوم الأول يوم من راس السنة ب 2024. سوسو شو حابة لون ال flowers يكونوا؟ Blue، حمرا. Red مع with white، شو رأيك؟ Red white. It's okay. وهيك بوكيه ورد، شو رأيكم فيه؟ هذا البوكيه الورد اللي جهزته سيلار لأبوه، كتبت له بطاقة كتير حلوة. وهلا رايحين ما هلا رايحين على المستشفى بدبي مشان نشوف بابا طبعا. وهي لسيلار وسيدرا. وهي سيدرا كمان جابت الشوكليت لأبوها، وسيلار جابت الورد. شوف ما أحلاهم. مبسوطة سوسو؟ مو مبين وشك يا ماما، شمس كتير قوية. وصلنا بالمستشفى. وهي سيلار وصلت على المستشفى وسيدرا. احنا ما رح نصور بعدين لانه ممنوع نصور. طبعا نحن ما صورنا الغرفة لانه لساته بالعناية المشددة، فمو مسموح انه نشوفوه، فاعطينا بس الاغراض. هي سيدرا طبعا الدكتور عطاها ال snowman. وهي هونيك سيلار. سيلار حلو ال hospital. انت وين هلا بال hospital؟ وين؟ بالشاقة ولا بعجمان ولا بدبي؟ انت وين المستشفى؟ بالشارقة ولا عجمان ولا دبي؟ بدبي ناحية Global Village. هاي حضرتك هي بعد Global Village يا ماما. طبعا مو مسموح نصور كل شيء بالمستشفى، احسن لانه انا ما بدي كمان تتأزم نفسية سيلار، بس اذا حبت تشوف ابوها بعيد ميلاده. هذا لازم اسباني. Be careful. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey! سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل، تشا تشا تشا. هاي! وهيك بدنا ننهي ال vlog. وهيك خلص يوم سيلار بأول يوم من أيام السنة، كانت قضته بالمستشفى. سيلار هذا مين عطاها لسيدرا؟ الممرض. الممرض شو يعني بال English؟ Nurse. شو بتحبي تقولي لهم؟ Like و share و subscribe، ولا تنسوا تعملوا 100,000 مشاركة بال vlog. حطوا 100,000 like. بدي امسك الدرع وفرجيكم. بحبكم. ماما طلع صغير. شو حلو، شوفي. هي جابته ولا هي عم تعمله؟ هي عملته، هذا بينزل وبيطلع. عملي صغير؟ اعملي كبير، اعملي طويل مثل ما كان. يلا say bye bye. يلا say bye سيلار. Bye.